يا لطيف يا لطيف شباب. والله مخوفتني هالقصة كثير لك ابراهيم. ايه علينا، إذا هدي بلشنا من أولتها، سليم بيك ناطرني. هي الفوتة ما لها قليلة بنوب. الحكمدارية كلها عم تدور على المجيدية الوحدة، مو بس الحكمدارية، الدولة العليا كلها عم تدور. مو بنجي نحن ونزور عملة. أخي تنباع الدولة العلية كلياتها بالعزاء. أنا ما بيهمني، اللي بيهمني إنه نشتغل ونقب على وش هالدنيا. بعدين حبيبي أنت ورطت حالك وورطتني. ها؟ وشلون هي بقى؟ شو شلون؟ أنا حكيت لسليم بيك عنك، ورقبتي ورقبتك صارت بإيده. طيب ماشي، روح لعندي بالليل لحتى نشتغل. خلص أنا الجمعة رايح عند سليم بيك. بس أنا مالي رايح معك. علينا خلص أخي، أنت لا تروح، أنا بروح. إيه هيك اتفقنا. يلا سلام. الله معك.